السلام عليكم مشاهدين، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ يعني كنتمنىكم كاملين تكونوا بخير وعلى خير بصحه جيده وباحسن الاحوال. مرحبا بكم معنا فيديو جديد ونهار جديد. اليوم بغينا نصايب واحد الوصفه ديال البرد وبغينا نشاركوها معاكم. عندي هنا الشريحه، عندي هنا الثوم منقيه واحد الكميه ديال هنا نص كيلو ديال الشريحه، وهنا واحد الكميه ديال الثومه منقيه، الثومه الحمراء. الثومه صافي هنا غادا نقطعها وغادا نطيبها، وخليكم معايا تكملوا الوصفه كامله. صافي هنا غنقطع هاد الشريحه، نقطعها هكا صغيره بالشكل هذا، ونقطعها كامله بحال هكا. من بعد خليكم معايا تنكملوا الوصفه ونطيبوها. صافي دابا غنقطعها كامل بحال هكا كما قلت لكم. الوصفه هذه بغينا نصايبوها لينا في الدار ديال البرد، وبغينا نشاركوها معكم حتى نتوما. الوصفه هذه رائعه وزوينه، احسن من السيرم ديال الكحه. تقطعوا اكثر من هكا، تقطعوا اكثر من هكا، نقطعها على قد هكا. صافي انا دابا قطعتها كامله، قلي غير هاد الطريفات كذا. بعدا نكملها نقطع الثومه حتى هي. تبغي الخاطر غير بشويه حتى تقطع. عندها طريقه اخرى ثاني بحال هكا، غير كتعمروها بالثومه وكديروها فيها، كتبخروها في الكسكاس صافي، وكديروا عليها زيت العود او زيت اركان اللي كان توفر عندكم ديروه. صافي انا بعد ما قطعتها كامله بحال هكا غنجيب واحد كاسرونه او طنجره صغيره، القياس اللي غادي يهز ليا هاد نتا نديرها فيها. شوف غندير هنا في الطنجره هذه صغيره نتوما. نستنى باش نقطع الثومه هذه، نقطعها صغيره. شوف بهذا الشكل هذا كي بديت قطعت الثومه هكا وكتبقى لي الريحه في يدي، الثومه ولا البصله كتبقى الريحه في يدي. ديروا غير القهوه والحامض كوبيه من اليدين ديالكم بعد ما تقطعوا، كتبقاش فيكم الريحه كاع. واخا تغسلوهم واخا ما كتخليو كديروا كتبقى الريحه. الا درتو القهوه والحامض ما كتبقاش، ولا القهوه والخل تو ما كيبقاش. انا كتشد فيا حتى تندير ليها، تندير القهوه والحامض ولا القهوه والخل، عاد ما كتبقاش فيا الريحه ديال الثومه ولا البصله. صافي غنبقى بحال هكا حتى نسالي الثومه كامله، وغنديرها مع الشريحه حتى طيب وتبرد مزيان.
صافي غنبقى غير غير نسالي مع الثومه هادي. صافي هنايا كملتها كامله، قطعتها على هذا الشكل هذا وغنديرها مع الشريح. غنضيف لها شويه د زيت العود وغنديرها طيب. صافي هنا كما شفتوا غنضيف لها واحد شويه د زيت العود وغنغطي عليها وغندير نهار تكون مهيله حتى طيب مزيان هاد الثومه والشريحه، وغنرجعوا نكملوا الباقي اللي غنديروا هاد الشريحه والثومه ان شاء الله. خليكم معنا ما تمشيو فين حتى نكمل الوصفه ان شاء الله يا ربي. صافي دابا هي كطيب مش تقريبا طيب. دابا نخليها حتى تبرد على الطحنه، ما تخسرش ليا الماكينه. صافي بعد ما طابت الشريحه وطابت الثومه هانتوما راه بردات تماما. نجد الزيت العود هو غندير على حساب القياس اللي عندنا ديال الثومه والشريحه. هنا عندنا 6 كيلو ديال الشريحه والثومه راك شفتوا شحال، ما عبرتش شحال هانتوما. دابا غنديرها في الخلاط وغنطحنها بالزيت. صافي هنا غنديرها في هذا الخلاط بالزيت كيما شفتوا راه بردات مزيان. طحنا شي حاجه سخونه هكا في الماكينه كتشقق الماكينه وكتفرح. صافي هنا غنكب واحد الكميه ديال الزيت اللي غادي يطحن ليا. نتوما تقريبا شي نص اكثر من نص لتر ديال الزيت اللي كبيت هنايا. بدات شويه خشيبه واخا تهرست كتعجبني هكا نطيب بها. نجيب موني ميكس في الماكينه وغنطحن هذا الشيء ونرجع معاك. صافي هنا بعد ما طحنت هادشي المكونات هادو كاملين كيفاش ولاو طحنات مزيان. غنجيب واحد العلبه ديال الزيت وانا نغمر فيهم. صافي هنا بعد ما طحنتها هكا شدت العلبه ديال الزيت معقمين. ونخلط بحال هكا باش صافي جاتني قدني نيشان في هذه صغيره وهذه كبيره قدني نيشان. وصافي يلاه نمشيو عند امي وتشرح لكم مزيان على هذا الدواء هذا. صافي كما قلت لكم صايبت هاد الشريحه والثومه جيت عند امي هنا باش تشرح لكم مزيان اكثر. السلام عليكم المشاهدين والمشاهدات خوتنا وحبابنا. دابا انا صوبتهم على راسي
والناس اللي كيطالبيني قال هذا البرد وكاين هذا الريح صعيب، حتى كتقولي مشى وكيرجع، كتقولي مشى وكتقولي رجع. ولكن هاد الوصفه راه زوينه بالتجريب. درت انا نت الدواء قبل منها، الحمد لله حيدت مني الكحبه وحيدت مني داكشي. ولكن دابا خصني نزيد باش مبقاش عندي داك المشكل. خديت نص كيلو ديال الشريحه، وقولي رابعه ديال الثومه. انا الصراحه عرفت نص كيلو، ولكن الثومه ما عرفتش شحال دايرين. رابعه ديال الثومه ونص كيلو ديال الشريحه. نقيتها من داك العواد ديالها، ونقيت الثومه من داك القشور، تغسلات مزيان وغسلناها مزيان ودرناها في كاسه سميده طابت مزيان، وعاد طحناها ودرتها القرعه. القرعه الصغيره هذه باغي نعطيها لواحد الدري خويا هو عنده مشكل ديال الكحبه، غادي غنشربها انا ان شاء الله باذن الله. لا بقينا حيين. المهم راه وصفه مفيده ومزيانه، غدير معلقه من بعد الماكله، بعد الغدا ومن بعد العشاء ومن بعد الفطور 3 المرات في النهار، معلقه كبيره. مده 3 ايام غادي تحس بتحسن مزيان. وانت واخا يبقى في القرعه كملها مزيانه لك البروده، مزيانه لك الطنسيون، مزيانه لك الناس اللي عندهم المصران القلق، مزيانه المعده، ما تخافيش منها. في الزيت البلديه فري حره، وطيبه غير بالزيت. وطيبها في الزيت وطيبوا الثومه، نقيه الثومه الحمراء زوينه. ما زعما داكشي طبيعي، ماشي شي حاجه اللي خذي من هاد الوصفه. اللي عنده مشكله ديال البروده، واخا يكون عندك حتى المصران، ولا يكون عندك مشكله ديال البروده في الظهر، ولا عندك مشكله ديال الحساسيه ديال الكحبه، هذه راها مجربه وزوينه. ديروها ونتمنى لكم الشفاء الجميع. اللي عنده حتى زيت ارغان بغا يطحن بالزيت ارغان طيبه بزاف. شي شويه، حيت الزيت ارغان كيكون شويه مجهد، ما كيقدرش يدوزو إيه. الثومه هما الزيت البلديه من الاحسن. كنا صاوبنا حنا من قبل صومنا كان هذاك عنده مرض السل، اللي درت ليه ثومه ودرت ليه طاقنديشت ودرت ليه الشريحه ودرت ليه زيت ارغان. كان عنده جا السل تبارك الله ولا لاباس على كان جا لولدي انا، وصوبته ليه، صوبت ليه 2 قرعات الحمد لله. كيشرب الدواء ديالو وكان داير العشوب، ولا بخير وعلى خير. وبرا ما بقاتش 15 يوم الاولين الحمد لله ما بقات عنده حتى شي حاجه. خرجوا داروا ليه الراديو داكشي ودعاو ليه التحاليل، ما لقاو عنده والو. ونتمنى لكم الشفاء والله يوفق الجميع. اللي خلاها للناس اللي وصاونا على هاد ديك، وهذيك الناس اللي هضرت لكم على اللحسه ديك المره، عيطوا لي، راه النمره ديالكم مشات ليا، وما بقاتش عندي باش نعيط لكم، حيت قلت لكم الا وجدت غنعيط لكم. دابا السلعه راه موجوده والنمره سمحت ليا. الناس ديال اسبانيا ولا الناس ديال الدار البيضاء ولا الناس ديال القنيطره، راه النمره ديالكم مابقاش عندي في التليفون. اللي كتشوفوني في القناه عيطوا في النمره ديالي وجيو خذوا الدواء ديالكم راه موجود. نتمنى لكم الشفاء والله يوفق الجميع. وهذه هي الوصفه، ونتمنى لكم الشفاء والله يشافي الجميع. امين يا ربي. صافي كما شفتوا شاركنا معكم هاد الوصفه هذه ديال البرد. كنتمنى ان شاء الله هذا الفيديو ديال اليوم يعجبكم، ولا عجبكم الفيديو ما تنساش عدد من اللايكات والبارطاج اصحابكم وحبايبكم، وكتعم فائده على الجميع. والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.